على سبيل المثال، انا قريت البارح la déclaration تاع غوتيريس، الامين العام للامم المتحده، يتكلم على الصحراء الغربيه، ان الصحراء الغربية هي قضية تدرس في الامم المتحدة كقضية تصفية الاستعمار. C'est un problème de décolonisation. Donc المروك تنجمي تخسري دراهمك وتصفقي وتغيطي فيها تقرير المصير. على سبيل المثال، Guterres a dit que le problème du Sahara occidental est un problème de décolonisation. C'est un dossier qui est posé au niveau de l'ONU comme un problème de décolonisation. À partir du moment où le secrétaire général de l'ONU يقول décolonisation, c'est-à-dire que نتوما ما عندكمش حق انكم تكونوا في القطر تاع الصحراء الغربية. Donc مولوا des sites باش تضربوا بالجزائر. الجزائر اللي حقرتوها في 63 راحت بكري، اللي كانت مازال ما داوتش الجرح تاعها تاع 62. اليوم براس ما غير تاكلوها، تاكلوها تاع بصح.